هسه يعني هو مشترك واحد، يعني ما تقدر توصلها 1000 مشترك يا اخ. هسه يلا. الحمد لله والشكر. يعني الصراحة أنا جدا فرحان، ما كنت أتوقع يعني بعد هاي 3 سنين شغل باليوتيوب أوصل 1000 مشترك، كنت أتوقع أعتزل. من هسه هاي كيكة ال1000 مشترك، شوفوا، وهذا بنفس الوقت دعاء اليوتيوب ال1000 مشترك. هذا كيكة ال1000 مشترك إن شاء الله. أنا باقص لها بس شمعة وهي هاي تكمل. ما شاء الله، ما شاء الله، تف. شتي لعيونه يونه يونه لسحر جفونه جفونه جفونه، شتي للكلمة يت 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 لسويد عيونه، شتي. المهم شكرا على دعمكم، وان شاء الله نوصل لل10,000، للمليون واتزوج. المهم شكرا لكم وشكرا لكم، ورمضان مبارك للجميع، واخذ بوسك.